هل تريدين التخلص من الشعر الرمادي والحصول على شعر بني؟ هل تريدين الحصول على شعر حريري بمكونات طبيعية؟ هل شعرك أصبح رمادي بالكامل؟ إليك هذه الوصفة السحرية التي تعالج الشيب وتحول الشعر الرمادي إلى بني بمكونات طبيعية. سأقوم بتحضير الوصفة. سأحتاج إلى القهوة سريعة الذوبان. تعمل القهوة سريعة الذوبان على تحويل الشعر الرمادي إلى بني. قمت بإضافة ملعقة من عشبة آملة الهندية. تعمل عشبة آملة الهندية على ترطيب وتكثيف الشعر وتعمل على تطويل الشعر. سأقوم بإضافة نصف ملعقة صغيرة من القرفة. القرفة تغطي الشيب. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا. بعد ذلك سأقوم بإضافة القهوة سريعة الذوبان. قمت بإضافة ملعقة من القهوة سريعة الذوبان. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. بعد ذلك سأقوم بإضافة أصفر البيض. يعمل أصفر البيض على ترطيب الشعر الخشن والجاف. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا. مقادير الوصفة على حسب طول وكثافة الشعر. مقادير هذه الوصفة للشعر القصير. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. مثل ما تلاحظون سأقوم بخلط هذه المكونات جيدا. تعمل هذه الوصفة كصباغة طبيعية باللون البني. تغطي الشيب وتعمل ككيراتين لتمليس الشعر الخشن والجاف. سأقوم بإضافة القليل من زيت الحبة السوداء. زيت الحبة السوداء رائع في تغطية الشيب. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. بعد ذلك سأقوم بإضافة الخل الأبيض. يمكنكم استخدام خل التفاح أو عصير الليمون. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. طريقة استخدام هذه الوصفة: نقوم بصباغة الشعر بهذا الخليط على طريقة الصباغة العادية. نترك الوصفة في الشعر ساعتين. بعد ذلك نقوم بغسل الشعر جيدا. النتيجة شعر بني وحريري من أول استخدام. ومع المداومة على هذه الوصفة تعمل ككيراتين لتمليس الشعر الخشن والجاف. وهذه الوصفة مع المداومة عليها تطيل الشعر وينمو الشعر بسرعة فائقة. ولتكثيف الشعر المرجو الاشتراك في القناة ولايك للفيديو.